سلام تعنا هبلي كما يصنحكم خبركم تملكتنا حاصرت زينات ساعات حزنا لكم قريبنا لنا حبيركم نصنحو بريزيدنت غيزياو ممحدار تግራይ ጌታቸው ረዳ ኣብ እዋናዊ ጉዳያት ምስ ኣምባሳደራት ኣሜሪካን ኣውሮፓን ከም ዝዘተዩ ገሊጾም بريزيدنت ጌታቸው ረዳ ኣብ ገጽ ትዊተር ከም ዝጽሓፍዎ ምስ ኣምባሳደራት ኣሜሪካ ጀርመን ፈረንሳይ ጣልያን ሕብረት ኣውሮፓን እንግሊዝን ኣብ ሁሉ ኩነታት ትግራይን ዝበጽሑ ዘለው ጽዕንቶታት ኣመልኪቶም መብርህ ከም ዝሃቦ ኣመላኺቶም መደራደርቲ ብመሰረት ውዕል ፕሪቶሪያ ዘይተፈጸሙ ጉዳያት ኣብ ምፍጻም እትሕዘዝ ዝረአ ዘሎ ኣዕናው ክያድታት ጠጠው ኣብ ምባልን ዞባው ተዋሳእቲ ኣብ ሁከት ከይህሉ ብዕቱ ኣብ ምክትታል ዘድሀበ ዘተ ከም ዘካየዱ ኣብ ገጽ ትዊተሮም ጽሒፎም ኣለው ባህግን ድሌትን ህዝቢ ትግራይ ድማ ሰላም ኢሎም ፕሬዝደንት ጌታቸው ረዳ لعلي إسراء إمباسيتات عالم لخ ودابتات سممعنت بريتوريا نختجبر ملؤ دقف كمز جبرة قليتسن لعلي إسراء إمباسيتات عالم لخ ودابتاتن كنتات تجراي نابز خف كيم الرح زلوا سقات بمجلاس نتكونتات بتخرتي كتاتلو كمز زلوا أفليتن إمباسيتات أمريكا إنجليز جابان نرويج جرمن أيرلاند حويسو إسراء إمباسيتات لأخ حبرة أوروبا نابزوت ومجلسي أفتجراي الرئيس زلوا بعبالتات كتاتلو مهلاهم قليتهم بزخنا قطامي نابجون تخطو يبلو زولتهم إمباسيتات كلهم أكلات نوع البريتوريا كخبرون بغلطوف للزب كجبرون بمطوع اتسم معنات بأقبابون ختكبر ملؤ دقاف كمز جبروا الرجاكتهم كمز أبصاب كيروس محري أما أخل ما حبي قدعات كينات هاربنياتات تجراي زر كباب عرطات تجادلتي مبل 4 عمت مع التدق نستيو أخبيرا أب كوميشن هاربنياتات تجراي توكالت قداي دق نستيو ويزرو مولي تسفاي نسبة تجراي مسوات مقدعات كبيرا تنصاصار سلام زبقعه وعرطات قدات كينات تجادلتن صدرا سواتن بزلاقنت مدغاف طمته تغيرو يعمم كمزلو غليصن أب كوميشن هاربنياتات تجراي دايركتور مصنعت سندا تاريخ ايت عقباي تسفاي يوحنس من تهزب تجراي أكلهم نزجودلو هاربنياتات تجراي ببركو مسبه هافتن مدركت أكلاتن بمودات زلاقي حكمنا ودقفن كتتلن مقبار مدلواتهم كم زوجنو أرجعيتهم يلوم دك أنستيو تجراي أب حلف برتاو قالس 17 عامات حزب تجراي هنا أب كلتش عن 13 عامة مرات أب على حزب تجراي استأوج جونوسايد أو كينات لممكات مسوات مقدعة مخفلا زذكريو كم تصاب مرحو تصفاي DMV نجاش محبر تجارو مسلم واشنطن دي سي بمخنيات صوم رمضان نميتي تمزابلتي تختلت امنه اسلمنا حدحدهم 3 شهبر حاجز غيرا اذا حاجز كاب بحري بجلفا يزبل ادوم بر DMV نجاش محبر تجارو مسلم واشنطن دي سي ويزرو منا ابراهيم نلعل 4 عامات ابسقاين مكران زلو وغناتنا لعل حاجز كم زدليون غليصن اب تግራይ ዘሎ ፖለቲካው ቅልውላው ከም ዲያስፖራ ትግራይውን አብይ ሻቅሎ ዝፈጥርን ዘካየዶ ቃልስን ድሕሪ ስጎስስን ይዝበላ ወይዘሮ ሙና ኢብራሂም በአውሩ ኡድማን ቃልስ ህዝብ ትግራይ ዘሓንሸሸ ኢለን ውዕል ፕሪቶሪያ ብዘይ ምትግባሩ መከራን ሰቃይን ተመዛበልቲ የጋደድ ምህላው ዝሓበራ ተናዶ ወንበር መራሕቲ ትግራይ ረብሓን ድሕንነትን ህዝብ ትግራይ ክሰርሑ ተላሜን ኣብ እዋን ጾም ረመዳን ዝግበር ሓገዝ ልዕሊ ኩሉ ግዜ ኣድላይን መንፈሳዊ ዕግበትን ኣለዎ ዝበሉ ፕሬዝደንት ጉዳያት እስልምና ትግራይ ሼኽ አደም ሁሴን ጸገማትና ንምቅላል ክንተሓጋገዝ ይግባ ኢሎም ሓገዝ ተገበረሎም ወገናት ድማ መስጋናኦም ኣቕሪቦም ኣለው ከም ጸብጻብ ገነት ካሕሳይ حضرت زينات ساعات لازمنا لوام قبر كيدان بساخم صانيحه زينات تلفزيون تግራይ حزون قصلتيهم حبيركم ناصح